شي تهلا في client، تهلا فيك الله. الله، داكشي اللي كاين اخويا، امين. انت بطاطا à la base ديال زيت العود وال maïs، بصيله، شوية الخيار، وهذه فلفله ومطيشه، كمون، نديرو شوية مايونيز، ها هو، نديرو فرماج احمر ولا نشوف فرماج احمر. الله الله، داكشي كي كيبان اخويا امين. haut de gamme. haut de gamme. تاكل البيض، زيت العود. سير. ها هو. هذه اللي بان فيها. البيض. اش قلتي لها اللعيبة l'affaire ديك المرة؟ اش قلتي لها سميتها؟ تعصيره. تعصيرة. قولوا لي عاوتاني راه داير لي اشهار عاوتاني بالفلوس كاع الدراري والدريات. الله يبارك فيك. شباب مغربي. شوفوا تبارك الله هاد الخوت، هاد الطون شوف شحال كيشهي، راه ما يمكنش، فيه جميع مكونات ديال البروتين. يا سلام خويا امين، والله حتى كيصنع داك الشيء ناضي كنادي. دابا غادي ندوقو هاد، اول مرة غنجرب الطون بهاد الطريقة هادي، طون الاخر مقدر ديال بصح. شوفوا تبارك الله، شوف، يا بسم الله. الله الله، هاد الخبز ديال الشباطه خفيف. دابا هو يصير حامض حقيقي. والله ما يمكن الطون الخوت مشهيتكم فيه. الا جيتو لدرب غلف راه خصكم ضروري تجيو عند خويا النقاش. شوفوا تبارك الله ال clients اللي كيجيو. هالاند وغريزمان جيو عنده وانتم ما تجيوش عنده زعما. خصكم تجيو عند خويا امين تكبروا به كما كبر بينا. ان شاء الله غيعجبكم هاد الطون ديال بصح. الدغمه الاخيرة هي هذه، راه بزاف الطون هذا. خويا امين. خويا سامي. الثمن ديال هذيك اللعيبة اللي خديتها خويا؟ اللي كليتي. اه.